من السعودية إلى أوكرانيا، جحيم يقض مضجع زيلينسكي. ذخائر متسكعة في أجواء أوكرانيا لا ترحم أي شيء. المصانع ومحطات القطارات والجسور والأنفاق وخطوط النفط والطاقة ليست وحدها الهدف، حتى قصر زيلينسكي ومنازل كبار الدولة الأوكرانية ومقرات الاستخبارات. أسلحة فتاكة، زهيدة الثمن، سريعة بما فيه الكفاية. أسراب من الطائرات التي تستخدم لمرة واحدة، شبحية ويستحيل رصدها، والآلاف منها بحوزة الجيش الروسي. فهل يقلب بوتين موازين الحرب من جديد؟ وكيف ستكون الحياة المدنية العسكرية في كييف بعد اليوم؟ وهل تستطيع أوكرانيا ردعها؟ نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مراجعة شاملة لدرون شاهد 136 الإيرانية وتفاصيل استخدامها في الحرب الأوكرانية. القدرات القتالية هي طائرة انتحارية من إنتاج مؤسسة الفضاء الإيرانية، يبلغ وزن رأسها الحربي 38 كيلوغراما من المواد شديدة الانفجار، وبالإمكان الاستعاضة عن الرؤوس التقليدية برؤوس خارقة للدروع والتحصينات أو قنابل انشطارية أو مواد حارقة. تطير بسرعة 200 كيلومتر على ارتفاعات تتراوح بين 8 أمتار وحتى 4800 متر. يمكنها التحليق حتى 16 ساعة متواصلة ضمن نطاق تشغيل يصل إلى 2400 كيلومتر، وهناك يمكن القول إنها الطائرة الانتحارية الوحيدة حول العالم التي تصل إلى هذا المدى، باستثناء الطائرات التي تؤدي أغراضا أخرى. يمكنها ضرب أي هدف بري، إنما ما يميزها هو القدرة على التحكم بها إلى حين انفجارها، ولو أنها وصلت إلى عدة أهداف في معسكر ما يضم العديد من الأهداف، فإن المتحكم يستطيع تحديد أخطر هدفه وضربه، وبمقدور المشاغلين المناورة بها وإدخالها إلى حظائر الطائرات الرابضة أو من نوافذ الأبنية، وحتى داخل الفتحات الصغيرة في خزانات الوقود الأرضية ودخول الأنفاق أو ضرب مفاصل الجسور. باختصار، لا مأمن من هذا السلاح حتى تحت الأرض. أما الأهداف البحرية، فتعاني المسيرة الإيرانية من مسألة ضرب الأهداف المتحركة سواء البرية أم البحرية، لكنها فعالة ضد السفن ذات السرعة المتوسطة والسفن كبيرة الحجم، على وجه التحديد حاملات الطائرات والعائمات النفطية وحتى السفن الحربية كبيرة الحجم. هي الجيل الجديد من الصواريخ المجنحة، لكن بتكاليف أقل وبدقة أعلى في ضرب الأهداف، وبخصائص لا تتوفر في الصواريخ. وعلى الرغم من انخفاض سرعتها، إلا أن مساحتها تعوض هذه النقطة وتجعل من ردعها أمرا بالغ الصعوبة، وقد لا تكون شاهد 136 إلا البداية، والأجيال القادمة منها ستكون أكثر شبحية وأسرع بمدى أبعد. الهندسة والمواصفات العامة. تحمل المسيرة شاهد 136 شكلا هندسيا بسيطا للغاية، أشبه بمثلث متساوي الأضلاع قاعدته للخلف يتوسطها محرك للدفع، وجسم مركزي على طول الطائرة في مقدمته الرأس الحربي وكاميرا البث المباشر للتحكم. يبلغ طولها 2.8 متر وعرضها 2.6 متر، وبوزن كلي يصل إلى 110 كيلوغرام. تستخدم شاهد 236 محركا صغيرا من طراز MD 550 رباعي الأشواط، كالذي يستخدم في مولدات الكهرباء المنزلية أو الأدوات الزراعية كآلات جز العشب، ويتم ربط هذا المحرك بنقل سرعات بدائي عبر مسننات. يقوم المسنن الأكبر برفع دورات المسنن الأصغر بشكل توربيني إلى مروحة بلاستيكية صغيرة تعمل على رفع ضغط الهواء أسفل بدن الطائرة المغلق بالكامل. أما الهندسة التصميمية فبلا أي شك هي مستنسخة من شكل القاذفة الأمريكية الشهيرة B2 سبيريت، زوايا حادة وسماكة بدن ضئيلة، مما يقلل ارتداد موجات الرادار إضافة لكتلتها الصغيرة. أساساً استخدام أي وسيلة دفاع جوي ضدها تعني نجاح مهمتها، فأقل صاروخ دفاعي جوي يبلغ ثمنه 100 أضعاف ثمن هذه المسيرة. التقنية والتحكم. تستخدم شاهد 136 أنظمة الملاحة العالمية كنظام GPS ونظام جلانوس وغليليو وغيرها،
بينما تنقل الصورة أوامر التحكم عبر محطة إشارة أرضية مشابهة لتلك المستخدمة في أنظمة الاتصالات الخلوية، لكن بترددات أعلى وموجات أطول. وعلى الرغم من بدائية هذه الطريقة، إلا أن التشويش بين المرسل والمستلم يعتبر شبه مستحيل، خصيصا إذا كانت المسافة بينهما أقل من 1000 كيلومتر. ويمكن لقاعدة التحكم التي يديرها طاقم مؤلف من 4 أفراد أن يتحكم في 24 طائرة في ذات التوقيت، وكل طائرة في مهمة مختلفة. التكلفة والعيوب. لو لاحظت عزيزي المشاهد، فإن شاهد 136 تستخدم محركا بدائيا رخيص الثمن ونظام توجيه وملاحة يمكن توفيره من أي متجر للإلكترونيات، والكاميرا التي تبلغ دقتها 1.3 ميجا بكسل لا يتجاوز ثمنها ثمن علبة سجائر. وخامات تصنيع الهيكل هي من ألياف الفايبر التي لا يكلف المتر الواحد منها أكثر من $10. هذه التجميع مضافا إليها كلفة الرأس الحربي وبعض التقنيات الأخرى لا يتعدى ثمنها $6500 أمريكي. ولأخذ العلم، فإن صاروخ كاليبر 1 وهو أقرب سلاح للمسيرة الإيرانية تبلغ كلفة صناعته في روسيا $88,000 أمريكي، أي 14 ضعف ثمن المسيرة الإيرانية. مسيرات شاهد الإيرانية تسقط مقاتلة أوكرانية. واحدة من الحوادث هي الأغرب في الحرب الأوكرانية، حيث نجحت مسيرة من طراز شاهد 136 إيرانية الصنع في إسقاط مقاتلة أوكرانية من طراز ميج 29 في منطقة فينيستا، وكان قائد الطائرة محظوظا بما فيه الكفاية ليخرج منها وينجو بنفسه. وبهذه الحادثة تعتبر إيران هي الدولة الأولى التي تمكنت مسيرتها الغير مأهولة من إسقاط طائرة مقاتلة في معركة جوية. هذه الحادثة المحرجة للجيش الأوكراني تحدثت عنها أمينة جباروفا، النائبة الأولى لوزير خارجية أوكرانيا، وبررت سبب سقوط الطائرة الأوكرانية وقالت أن الطيار الأوكراني فاضم قائد المقاتلة ميج 29 نجح في إسقاط 5 طائرات بدون طيار كاميكازي إيرانية وصاروخين في منطقة فينيتسا خلال الهجوم الروسي، لكنه تعرض لشظايا طائرة بدون طيار من نوع شاهد 136 وتسببت في أضرار لطائرته، وقام الطيار بإبعاد طائرته عن المناطق المأهولة بالسكان وتمكن من الخروج من الطائرة بالكرسي القاذف. التاريخ التشغيلي لمسيرات شاهد الإيرانية. أحدث عملية تشغيلية للدرون شاهد 136 كانت في شهر أكتوبر الجاري، وبجانب إسقاطها للميج الأوكرانية فقد استخدمها الجيش الروسي في قصف أحياء العاصمة الأوكرانية كييف ومبنى الرئاسة والمرافق العامة بأكثر من 90 مسيرة من طراز شاهد، ذلك عقب أقل من 24 ساعة من حادثة تفجير جسر القرم بواسطة شاحنة مفخخة. وعلى الرغم من نشر الصحف الغربية في يونيو حزيران تفاصيل صفقة بين روسيا وإيران لتزويد الأخيرة بطائرة مسيرة لأغراض القتال والتجسس، إلا أن إيران نفت هذه التسريبات، وروسيا لم تستخدم الطائرات إلا عندما أرادت توجيه ضربة مؤلمة للأوكرانيين. ولنذكركم بحادثة أخرى ليست ببعيدة. في 25 من مارس آذار الفات، عندما استهدفت جماعة أنصار الله الحوثي محطة أرامكو في جدة غرب المملكة العربية السعودية وفجرت مستودعات الغاز والنفط، حصل ذلك الهجوم بطائرات من طراز شاهد 136. وخلال الحرب بين فصائل الثورة السورية والميليشيات الإيرانية المتحالفة مع جيش بشار الأسد منذ العام 2011 وحتى اليوم، استخدمت تلك الميليشيات أكثر من 20 طرازا من الطائرات المسيرة والانتحارية، منها شاهد 136، إضافة إلى استخدامها من قبل كافة الميليشيات الشيعية المدعومة من إيران في المنطقة العربية، كميليشيا الحشد الشعبي في العراق وحزب الله اللبناني وجماعة الحوثي اليمنية وغيرها من الجماعات العسكرية هنا أو هناك. في الختام، أصبحت أوكرانيا اليوم تواجه سلاحا لم تأخذ بعين الاعتبار أن تستخدمه روسيا ضدها بعشرات الهجمات يوميا، والقيادة العسكرية لم تستطع حتى اليوم إعطاء الأوامر بضرب هذه المسيرات بواسطة المنظومات الدفاعية نظرا لكلفة الهدف وكلفة الصاروخ وأهميته في الدفاع ضد الهجمات الروسية.
المصانع والشركات وخطوط الكهرباء ومحطات الوقود والمستشفيات وكافة المرافق الحيوية المدنية في أوكرانيا اليوم هي هدف في كل دقيقة لهجمة بطائرة انتحارية، والحياة في أوكرانيا أصبحت أشد قساوة من أي وقت مضى. وفي هذه الحالة يبقى الحل الوحيد هو استنفار الرشاشات المتوسطة والثقيلة على مدار الساعة ونشرها على طول مداخل الأجواء التي تسلكها هذه المسيرات وحول المعسكرات والمدن الأوكرانية. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات شاهد 136؟ وبرأيك هل يتمكن الجيش الأوكراني من إيجاد وسيلة لردعها؟